كان بودنا انه ال rentrée scolaire تكون في جو معناتها باهي، الا انه معناتها الوضع اللي بالنسبة للمعهد مكثر كان وضع متردي، ادارة متعنته، ومعناتها وهناك صعوبة في التواصل بين المدير وبين معناتها ال personnel بتاع المعهد. نحن بالنسبة لنا معناتها يعني مش نعملوا وقفه احتجاجية غدوه، يوم اضراب، معناتها مش وقفه احتجاجيه، معناها اليوم الوقفة الاحتجاجية على تعنت السيد المدير، ونحن ماناش عارفين الا ما السيد هذا معناتها يمشي على روحه، خاطر بالنسبة لنا يئسنا من معناتها من سياسته معناتها اللي غير قادرة على ان تسير المؤسسه. بالنسبة لمشكلة السيد الوالي اللي جانا يحب يعلمنا حق الاضراب ويعلمنا وقتاش نحبوا نضربوا وقتاش ما نحبوش نضربوا، بالنسبة للمؤسسات التعليمية غدوه في مكثر انه باش ندخل في اضراب بيوم، معناتها يعني ردا على الاساءة هذه تجاه العين التربويه. جميع المؤسسات التربويه. يعني جميع المؤسسات التربويه. ومعهد مكثر. معهد مكثر بالنسبة لنا لن ندخل او لن نعود الى العمل الا بحل جذري من الادارة الجهويه، معناتها ضد السيد هذا، السيد المدير، انه يلزمه يرجع كرتابته واللي ياخذ معناتها عمل يدير. مشكور. سلام.